السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. في أحد أحياء المدينة القديمة كانت فتاة تدعى زهارة تمشي بخفة بين الأزقة الضيقة. كانت زهارة ترتدي ملابس بسيطة، لكنها تحمل في عينيها نظرة عزم لا يعرفها أحد. والدتها نادية كانت تعمل خادمة في بيوت الأثرياء، تمسح الأرض وتنظف الغرف بلا توقف. منذ صغرها شعرت زهارة بالحرج من مهنة والدتها، لكنها لم تقل ذلك بصراحة. في إحدى الليالي وجدت زهارة صندوقاً قديماً مخفياً في بيت أحد الأغنياء يحمل رموزاً غريبة. أثناء استكشافها ظهر أمامها رجل غريب يدعى ماركوس صانع الذهب، يرتدي عباءة مزخرفة. ماركوس أخبرها أن الصندوق يحتوي على خريطة كنز مدفون منذ قرون، لكنه محمي بأسرار غريبة. شعرت زهارة بالإثارة والخوف في الوقت ذاته، لكنها وافقت على المساعدة. أمها نادية لم تكن تعرف عن اكتشاف الصندوق، لكنها شعرت بقلق داخلي على ابنتها. بدأت زهارة تتعلم من ماركوس رموز الصندوق وقراءة الخريطة بعناية. كل يوم كانت تخرج في الليل لتتبع علامات الخريطة في الأزقة والأماكن المهجورة. أثناء البحث قابلت ليمارا، فتاة أخرى تعمل في السوق، وأصبحت صديقتها المخلصة. ليمارا أخبرتها أن هناك من يراقب كل خطواتها، وأن الكنز ليس فقط ذهباً، بل يحمل أسراراً خطيرة. في أحد الأيام رأت زهارة ظل رجل غامض يراقبها من فوق أسطح البيوت. قلبها خفق بشدة، لكنها تذكرت كلام ماركوس وقررت الاستمرار في البحث رغم الخطر. صديق طفولتها رودان جاء لمساعدتها، لكنه أخفى عنها حقيقة أنه يبحث عن الكنز لنفسه. بدأت زهارة تشعر بالخيانة، لكنها لم تكشف له عن كل ما تعرفه. في ليلة مقمرة دخلت زهارة مع ماركوس إلى كهف قديم مكتوب على جدرانه رموز غريبة. الكهف كان مظلماً، لكن شعلة صغيرة كانت كافية لإضاءة الرموز التي تشير إلى موقع الكنز. بينما كانت تحل الرموز ظهر ظل رودان فجأة طالباً حصة من الكنز لنفسه. شعرت زهارة بالغضب، لكنها حاولت تهدئته بالكلام دون أن تكشف عن مكان الصندوق الحقيقي. ماركوس تدخل بحكمة وأقنع رودان بالعودة إلى المدينة حتى تهدأ الأمور. نادية الأم الخادمة شعرت بالقلق على ابنتها، وقررت مرافقتها سراً في الرحلة القادمة. أثناء السير في طريق الجبل واجهتهم أولى العقبات الطبيعية، صخور كبيرة وأودية عميقة. زهارة استخدمت ذكائها لتجاوز العقبات، بينما ماركوس كان يحميها من الأخطار. الأم نادية وقفت على حافة الوادي داعمة ابنتها بصمت وحب شديد. بعد يوم طويل من البحث وصلوا إلى مدخل مغلق محفور في الصخر. استخدمت زهارة الرموز التي تعلمتها لفتح المدخل، وانفتحت أبواب الكهف ببطء. داخل الكهف وجدوا غرفة مليئة بالتماثيل الذهبية والمخطوطات القديمة. قلب زهارة خفق بشدة، فقد تحقق حلمها برؤية الكنز الحقيقي. ماركوس قال لها: لكن السر الأعظم لم يكشف بعد. هذا الكنز يحمل رسالة من القدماء. فجأة ظهر حارس الظل، رجل غامض يحرس الكنز منذ قرون، وطلب منهم حل اللغز النهائي. زهارة ركزت بكل طاقتها وبدأت تحل الرموز على الجدار الكبير. الأم نادية وقفت خلفها، تقدم لها الدعم النفسي وتشجعها على المثابرة. بعد لحظات من التوتر انفتحت غرفة سرية أخرى تكشف عن خريطة قديمة للمدينة كلها. هذه الخريطة كانت توضح مواقع الكنز الأخرى والمخاطر المحيطة بها. ماركوس ابتسم وقال: أنت الآن حارسة الكنز الحقيقية، ويجب أن تحميه بحياتك.
رودان ظهر مرة أخرى، لكنه هذه المرة جاء طالبا الصفح وقد ندم على أفعاله. زهارة قبلت الاعتذار، لكنها وضعت قواعد صارمة بشأن أي شراكة مستقبلية. بدأت ليمارا تساعد زهارة في نقل الذهب والمخطوطات إلى مكان آمن في المدينة. الأم نادية شعرت بالفخر، فهي ترى ابنتها قوية وشجاعة ومصممة على حماية الكنز. في اليوم التالي انتشرت شائعات عن الكنز المدفون في المدينة، وزاد الإقبال على الأزقة القديمة. زهارة مارست حذرها، مستخدمة ذكاءها وحنكتها في التخفي وحماية الكنز. ماركوس بدأ يلاحظ تغير مشاعر زهارة، فهي الآن ليست مجرد متعلمة بل قيادية حقيقية. رودان أصبح حليفاً حذراً مستعداً لحماية المدينة وأسرار الكنز بدلاً من البحث عن الربح الشخصي. ليمارا ساعدت زهارة على وضع خطة لتأمين المخطوطات الذهبية في مكان مخفي. الأم نادية لم تعد مجرد خادمة، بل أصبحت جزءاً من الفريق تقدم المشورة والتوجيه. في إحدى الليالي حاول لصوص المدينة اقتحام المخزن، لكن زهارة استخدمت ذكائها لتفادي الكارثة. ماركوس واجه اللصوص بشجاعة، بينما الأم نادية وأصدقاؤها أخفوا الكنز في مكان آمن. بعد هذه المحاولة قررت زهارة الانتقال إلى منزل أكبر وأكثر أماناً مع فريقها الجديد. بعد الانتقال بدأت زهارة تجهيز مختبر صغير داخل المنزل لتحليل المخطوطات الذهبية ودراسة رموزها. ماركوس ساعدها في صنع أدوات دقيقة تمكنها من فك أسرار الرسوم القديمة على المخطوطات. في إحدى الليالي شعرت زهارة بصوت خافت يأتي من الجدران القديمة للمنزل، فذهبت لتفقده بحذر. اكتشفت لوحة سرية مخبأة خلف رف كتب قديم تحمل إشارات تشير إلى كنز آخر مجهول. الأم نادية حاولت منعها من المغامرة، لكنها رأت عزيمة ابنتها القوية ولم تصدها. قررت زهارة الذهاب إلى المكان المظلم المشار إليه في اللوحة برفقة رودان للحماية. خلال السير واجهوا جسراً خشبياً قديماً مهترئاً كان عليهم تجاوزه بحذر شديد. زهارة استخدمت عصاً خشبية لدعم نفسها، بينما رودان يمسك بها ليمنع سقوطها. بعد عبور الجسر وصلوا إلى كهف صغير تحت شجرة عملاقة مغطى بأوراق متساقطة. داخل الكهف وجدوا صندوقاً صغيراً مرصعاً بالذهب والفضة، لكنه مغلق بقفل معقد. زهارة بدأت تحل الرموز باستخدام ما تعلمته من المخطوطات القديمة، والعينان تلمعان حماساً. فجأة ظهر شخص مجهول يرتدي عمامة طويلة ووقف أمامهم بلا حراك. عرف نفسه باسم سلطان الدين وقال إنه يحرس الأسرار منذ أجيال. زهارة تحدثت معه بهدوء وأخبرته بأنها تريد حماية الكنوز وليس الاستيلاء عليها. سلطان الدين ابتسم قليلاً وأعطاها مفتاحاً قديماً يفتح الصندوق بعد أن تأكد من نواياها. عندما فتحوا الصندوق وجدوا خريطة صغيرة لكن دقيقة تشير إلى موقع الذهب المدفون في أطراف المدينة. ماركوس سجل كل شيء بعناية، وقرروا أن يبدأوا بتخطيط رحلة نقل الذهب تدريجياً. رودان كان يقود الحراس المخفيين لمراقبة أي محاولات سرقة لضمان أمان الكنز. الأم نادية بدأت تعلم زهارة مهارات قديمة في الحماية والتخفي اكتسبتها منذ صغرها. خلال الأيام التالية بدأت زهارة في ترتيب خطة لتوزيع الذهب على الفقراء في أحياء المدينة المهجورة. اكتشفت أن هناك من يحاول التلاعب بالخرائط، فوضعت إشارات وهمية لتضليلهم. في ليلة مظلمة اقتحم مصوص آخرون منزلهم، لكن زهارة استخدمت ذكائها للفصل بين المجموعات ومنع السرقة. ماركوس تصدع لهم بحزم وأظهر قوة غير متوقعة أثارت إعجاب الجميع. بعد هذه الحادثة أصبح الفريق أكثر ثقة ببعضهم، وكانوا مستعدين لأي خطر يلوح في الأفق.
في إحدى الجولات الليلية لتوزيع الذهب التقت زيهارة بصبي صغير فقد أهله، وأخذته تحت جناحها بحنان. الأم نادية شعرت بالفخر إذ رأت أن ابنتها لا تهتم بالذهب فقط بل بالقيم الإنسانية أيضاً. رودان بدأ يظهر مشاعره الحقيقية تجاه زيهارة، لكنه لم يجرؤ على الإفصاح بعد. ماركوس لاحظ التوتر بين رودان وزيهارة وابتسم سراً وهو يراقب التطورات. أثناء البحث عن مكان الكنز الأخير اكتشفوا كتاباً قديماً يحتوي على رسالة من الأجداد توجههم نحو الحماية والأمان. زيهارة قرأت الرسالة بصوت مرتجف وأدركت أن مهمتها أكبر من مجرد جمع الذهب، إنها مسؤولية عظيمة. في صباح اليوم التالي قرروا السفر إلى موقع الكنز الأخير عبر نهر صغير يخفي بين ضفافه أسرار المدينة. الأم نادية ركبت معهم في القارب حاملة حقيبتها القديمة التي تخبئ أدوات قديمة تساعدهم. فجأة ظهر تيار قوي في النهر كاد يقلب القارب، لكن رودان تمكن من السيطرة على الموقف. عند الوصول إلى الضفة المقابلة وجدوا صخرة كبيرة محفورة بعلامات غريبة تشير إلى مكان الكنز. زيهارة وضعت علامات على الصخرة واستخدمت رمزاً خاصاً من المخطوطات لفتح مدخل خفي. خلف الصخرة وجدوا غرفة مليئة بالذهب والمجوهرات والوثائق القديمة التي تحكي تاريخ المدينة. الأم نادية لم تصدق عينيها، لقد تحولت حياتهم من الفقر الشديد إلى الغنى المعنوي والمادي معاً. رودان وقف بجانب زيهارة وأخبرها أنه لطالما أحبها ويريد أن يشاركها الحياة والحلم الجديد. ماركوس ابتسم وقال: أنت الآن حارسة الكنز الحقيقية وحياتك ستتغير للأبد. زيهارة قررت استخدام الذهب لمساعدة الفقراء في المدينة بدلاً من الاحتفاظ به لنفسها. الأم نادية شعرت بالراحة إذ رأت أن ابنتها أصبحت قوية ومستقلة، لكنها لم تنسى فضل والدتها. في إحدى الأمسيات نظموا احتفالاً صغيراً في البيت الجديد حضره أصدقاء الطفولة والجيران. رودان أخذ زيهارة جانباً وقدم لها خاتماً صغيراً من الذهب رمزاً لحبه والتزامه الأبدي. زيهارة قبلت الخاتم بدموع فرح وهي تشعر بأن حياتها بدأت فصلاً جديداً مليئاً بالأمل. ماركوس قدم لها نصيحة أخيرة: لا تنسي أن الكنز الحقيقي ليس الذهب بل القيم التي تحافظين عليها. الأم نادية احتضنت ابنتها وبكيا معا بعد كل التعب والمعاناة التي تجاوزوها. الجميع شعر بالسعادة، فقد تحولت حياتهم بالكامل من فقر وظلم إلى أمن وسعادة. في صباح اليوم التالي بدأ رودان وزيهارة بتنفيذ خطة لمساعدة أكبر عدد من الفقراء في المدينة. ماركوس عاد إلى عمله بصمت، سعيداً بأن المهمة الكبرى اكتملت بنجاح، لكنه بقي دائماً حامياً لهم من بعيد. وفي آخر مشهد زيهارة ورودان يقفان على شرفة المنزل الجديد ينظران إلى المدينة بابتسامة يداً بيد، وأمهما نادية بجانبهما. والذهب محفوظ، لكن القلب أغنى من أي كنز. وهنا انتهت القصة. وبكده يا جماعة تكون القصة بتاعت النهاردة انتهت، وشكرا لكم على المتابعة للنهاية. كان معكم عمرو يوسف، ودي قناتي على اليوتيوب. يا ريت بقى تكتبوا لي بتتابعوني من أي بلد عربي أو أجنبي، ويا ريت تعرفوني الساعة كام عندكم دلوقتي، وانتظروا إن شاء الله في القصة القادمة.